Audio Jungle. البنات كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الحوته في الفران كتجي زوينه بزاف معمره بالروز. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. كما كتشوفوا عندي هنايا حوته ديال الطونه اللي كتجي زوينه بزاف، وعندي هنا الروز اللي انا سلقته من قبل. سلقته، ومن الاحسن من تسلقوه من يطيب تضيفوا عليه الماء بارد باش ما يتعجنش لكم. كما كتشوفوا عندي هنا خديت جوج فلفلات صغار احمراء وخضراء، وخديت هنا عندي جوج مطيشات، وخديت هنا عندي البصله. كما كتشوفوا هنا عندي جوج معالق صغار ديال زيت العود، وعندي هنايا جوج ريوس ديال الثومه، وعندي هنايا ربيع معدنوس وقزبر، وعندي هنا جميع التوابل نستعملها. نبداو ان شاء الله على بركه الله. ناخذوا التوابل ديالنا، ناخذوا الربيع، ناخذوا الثومه ايضا، ناخذوا الزيت، وناخذوا الزيت ايضا. سمحوا لي ما ذكرتش لكم الملحه، ناخذ شويه الملحه ايضا، وناخذوا الحوته ديالنا. نحاولوا، يمكن لك الا بغيتي تضيفي قليل من الماء تضيفي حتى هو شويه ديال الماء. انا غناخذ نضيف شويه الماء ايضا، ونحاولوا نخلطوا التوابل ديالنا، وناخذوا الحوته ديالنا نديروا فيها التوابل ديالنا، نحاولوا ندخلوها لها مزيان. وهي كل ما ترقدات كتجي زوينه بزاف. وبالنسبه للراس كاين اللي كيبغي يحيدو، كاين اللي يبغي يخليه. انا كنخليه حيت كيشد ليا العماره بزاف ديال الروز، كيهز بزاف. يمكن لك تفلحيها. انا غناخذ نحاول باش يدخلوا ليها التوابل. نحاول نحطها هنا غترقد ليا. غنخليها ترقد ليا واحد شويه ونرجع معكم. من بعد ما ترقد هي الحوته ديالنا خليتها واحد 10 دقائق باش تدخلها جميع التوابل. انا غنتركها بجنب وغناخذ الروز. هاد لاصوص اللي شاطت لينا غنحاول نوضعها في هاد البانيو ديالي، ننزلها وناخذ الروز ديالي. ها هو كتكونوا ملي كديروا عليه الماء بارد ما كيتعجنش ليكم، كيجي زوين بحال هكا. ونحاول اننا نتوما ديروا الكميه اللي بغيتو، وغنحاول انني نخلطو مزيان. ناخذ معلقه ونخلطو، نحاول نخلطو مزيان الروز ديالنا. نتركهم على جنب، وغناخذ نرجع ناخذ الطبسيل ديالي اللي جا درت فيه لاصوص، حيت هذا المول هو اللي انا غنستعمل هذا غنستعملو. ها هي الروز ديالنا. وكما كتشوفوا انا كتعجبني البصل، هي اللي غنستعمل التحت ديالها. انا دابا غنبدا معكم التعميره ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا من بعد ما طرقدت لينا الحوته ودخلينا لاصوص حتى هو في الروز ديالنا، دابا غنبداو ان شاء الله في التعمار ديال الحوته ديالنا. غنحاولوا نفتحوها. هي ضروري خص الاحسن انك تخليها ترقد باش تدخل ليها هذوك التوابل ديالها.
باش تجي زوينه وبنينه. ليا نحاول نعمرها. شوفوا انا غنحاول نخيطها. ناخذ الابره ديالي، هي عمري ما استعملتها، تكون اول استعمال، وعندك مخصها غير السمك. سمحوا لي نحاول نخيطها غير باش ما يخرج ليا الروز ديالي، وانا غنستمر في التخييط ديالها بحال هكا حتى ننتهي. البنات من بعد ما خيطت الحوته ديالي ها هي، دابا غنبدا في الوجاد. غناخذ البصله ديالي، انا كتعجبني البصله، يمكن لك ما تستعمليهاش لكن حريه الاختيار. نحاول ناخذ المطيشه ديالي حتى هي، ولكن ما غنستعملهاش كامله، غنستعمل غير بعد قطع. غناخذ الحوته ديالي، يمكن تستعمليها في مول يكون طويل، انا استعملتها غير في هذا اللي عندي. ومن بعد انا كما كتشوفوا هنا خديت الزيتون مقطع وفلفل وحامض مصير. يمكن تستعملي بطاطا او اللي بغيتي، كل واحد له الاختيار. حنا حبينا نشاركوا معكم هاد الحوته ديالنا، كتجي زوينه بزاف. نتمنى ان شاء الله تكون تعجبكم. ناخذ الزيتون، انا خديت هنا زدت واحد القليل من التوابل وزدت شويه ديال الربيع، نحاول انني نخويه فوق من الحوته ديالنا. وما كتهش لينا الماء، انا غناخذ تقريبا كاس الماء صغير هو اللي غنزيد نضيف فوق من ديالها. نحاول نوزعو وغندخلها الفران، ويمكن لك انك ترافقيها مع اي سلطه او بطاطا اللي بغيتي. انا غندخلها دابا طيب لينا ونرجع معكم. كتشوفوا البنات من بعد ما طابت ليا الحوته ديالي ها هي، كتجي زوينه بزاف، كتجي رائعه. انتم كما كتشوفوا كتجي زوينه وكتجي شاربه جميع التوابل. وانتم كتشوفوا الروز ديالي حتى هو درتو هنا في التبسيل، كيجي زوين بزاف. من بعد ما شديتوه وشرملتوه في المقله زدت ليه شويه ديال الزيت. وهذه هي الغديوه ديالي، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وما تنسونيش بابوني وبجيم باش يوصلكم كل جديد ديالي، ونكون ان شاء الله خفيفه ظريفه عليكم. ونتمنى نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. يلا بسلام عليكم، ونتمنى يعجبكم غدايا.